السلام عليكم احبابي، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ نتمنى ان شاء الله تكونوا كاملين بخير وعلى خير، ويلقاكم هذا الفيديو على تامين الصحه والعافيه. مرحبا بكم معايا في نسماتهم واشرف وايمان. اليوم ان شاء الله غادي نحضر معكم واحد الوصفه اللي هي مفيده بزاف، خصوصا في هذا الوقت ديال البرد. بالنسبه للناس اللي كيتشكوا من السعال، من الكحه، يعني كاين واحد الوصفه زوينه ومفيده بزاف وناجحه 100%. ان شاء الله تنال الاعجاب ديالكم. اليوم ان شاء الله غادي نديروا معكم وصفه ديال السعال. غادي نحتاج ليها واحد البنانه، غادي نقطعها طريفات كما غادي تلاحظوا معايا. غادي ناخذ البنان الطراف وغادي نضيف ليها العسل الحر. بالنسبه للعسل عندي هنا عسل ديال الحر. الا كان العسل الحر مزيان يعني كيعطي نتيجه زوينه، ما كانش العسل الحر ممكن تستعمل العسل العادي. المهم كتاخذوا بنانه كتقطعوها كما كتلاحظوا الطراف، وغادي نضيف ليها ملعقه صغيره ديال العسل. وصراحه هاد الوصفه ناجحه وزوينه بزاف، انا جربتها وعطاتني نتيجه هي اللي درت. بالنسبه لهاد الايامات كانت فيا الكحه بزاف بزاف، يعني خصوصا بالليل، يعني ملي كتغطى يا كتشد لك الكحه بالليل. غادي نضيف ليه ملعقه ديال العسل الحر الا كانت متوفره، الا ما كانتش يمكن ديري العسل العادي. غادي نضيفوه للبنان كما غادي تلاحظوا. صافي، من بعد ما ضفت ليه العسل غادي ندحكو مزيان بالفرشيط او ملعقه، غير بيدينا غادي ندحكوه مزيان مزيان كما غادي تلاحظوا. وبالنسبه لهاد الوصفه ممكن ديروها للدراري الصغار، يعني كيديروها الكبار والصغار، يعني ما عندك ما تخافي منها وكتعطي نتيجه زوينه بزاف. يعني وصفه طبيعيه ما عندك مناش تخافي منها. كديرها 2 مرات 3 المرات. انا صراحه درتها 2 مرات وعطاتني نتيجه زوينه. صافي ما بقاتش فيها ديك الكحه. ما في الاول كانت كتشدني بزاف بزاف، لكن دابا ملي درت هاد الوصفه عطاتني نتيجه صراحه زوينه. ومن بعد غادي نضيف ليه ملعقه صغيره ديال الماء، وغادي نخلطوه مزيان مزيان مع العسل والبنان. يعني غير ملعقه صغيره كافيه. وبالنسبه لهاد الوصفه يعني ديرها قبل ما تنعسي، يعني ديرها بالليل، ومن الاحسن ديريها 3 المرات. انا درتها 2 مرات، ولكن يعني باش تعطيكم نتيجه زوينه ديرها 2 مرات 3 المرات، كتعطي نتيجه زوينه بزاف. ونتمنى ان شاء الله تنال الاعجاب ديالكم وتبارطاجيوها مع الاهل والاصدقاء باش تعم الفائده. كما كتعرفوا يعني هذا الجو كلشي مريض، الله يشافي الجميع يا ربي امين، ولا يعفو لينا كاملين يا ربي بالشفاء العاجل ان شاء الله يا ربي. وكنتمنى تعجبكم هذه الوصفه، وشكرا لكم بزاف بزاف على المشاهده ديالكم وعلى التعليقات ديالكم الزوينه. وما تنساونيش من البارطاج وما تنساونيش من جيم. شكرا لكم بزاف. الفيديو الجاي ان شاء الله واقتراح جديد. في امان الله.